السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عبد الحميد الخن، ودي قناتكم باوربوينت بريزنتيشن. المشروع اللي هنعمله مع بعض النهاردة بعنوان سكرولينج بارالكس. سكرولينج بارالكس اللي هو التمرير بتاعنا هيبقى بالشكل ده. لاحظ معايا كده، النصوص بتطلع والخلفية بتتحرك حركة بسيطة. ده شكل من أشكال السكرولينج. ده الشكل التاني اللي هو الفيرتيكال سكرولينج بالشكل ده اللي هو الرأسي. عندنا شكل تاني اللي هو الهوريزونتال أو الأفقي، ونقدر نعمل كمان دمج بينهم كلهم بالشكل ده. أول حاجة هنعملها من قائمة فايل هنروح لنيو ونضيف مشروع جديد. من لاي اوت هنخليها بلانك او فارغة. في عندي هنا اضافة عايز اتكلم عليها. من قائمة insert هنروح لجيت اد. هيفتح عندي هنا الستور بتاع الادز. لو كتبنا هنا بيكسلز بالشكل ده وعملنا بحث، هتظهر لنا هنا الاداة دي تقدر تستخدمها في الباوربوينت بتاعك. تعمل لها اد، بعدين اي اجري وكونتينيو. اول ما تعمل كونتينيو هتظهر عندك هنا في قائمة انسيرت في الاخر. طيب الاداة دي هستفيد منها في ايه؟ اول ما تضغط عليها بيظهر لك هنا صفحة بحث. تكتب هنا في البحث وليكن مثلا نيتشر او طبيعة او اي حاجة. طبعا زي ما انت شايف جالك صور هنا، صور جودتها عالية HD. مجرد بس انك تضغط على الصورة اللي انت عايزها هتلاحظ على طول ان الصورة اتحملت على الباوربوينت، فتقدر تستخدمها. بدل طبعا دي بتوفر وقت كبير، بدل ما تروح على الجوجل او موقع البحث وتبحث عن صورة وتاخدها نسخ وترجع تحطها هنا. الأداة دي بتوفر لك الوقت ده. نبدأ مع بعض المشروع بتاعنا النهاردة اللي هو السكرولينج بارالكس. اول حاجة كليك يمين على الشريحة بتاعتنا ونروح لجرايد اند جايدز. هتلاحظ هنا ان في عندك في الفيرتيكال وفي الهوريزونتال. هنعمل خطين فيرتيكال، واحد هنحطه عند اول الشريحة هنا، وهنعمل واحد كمان هنحطه عند نهاية الشريحة. بعد كده هنحط اتنين بالشكل الأفقي، واحد منهم هنحطه عند أول الشريحة في رأس الشريحة، واحد تاني هنحطه في أسفل الشريحة بالشكل ده. أصبح عندي دلوقتي 4 خطوط إرشادية في أطراف الشريحة زي ما احنا شايفين. هنروح دلوقتي من قائمة insert هنستخدم الأداة اللي احنا لسه منزلينها من شوية اللي هي البيكسلز، وهنكتب هنا في البحث بتاعنا وليكن أي خلفية أنت عايزها. هيبدأ يبحث لك عن الخلفيات، تقدر تختار منهم الخلفية اللي تناسب العرض بتاعك. أنا هختار الخلفية دي. دلوقتي هنقف على الخلفية دي وتضغط على زرار الكنترول وتحاول تكبر الصورة بتاعتك لحد ما تبقى أكبر من الشريحة نفسها. تحركها في الشكل اللي انت عايزه أو تشوف الجزء اللي انت محتاجه. أنا عايزها بالشكل ده تقريبا. طبعا كل الأجزاء دي مش هتبان معاك، لذلك لما تروح للعرض الجزء بس اللي داخل الحدود هو اللي بيبان. كليك يمين على الصورة ونروح لفورمات بيكتشر، والبيكتشر بتاعتنا من هنا آخر واحدة، ونروح للكوريكشن أو معامل التصحيح ونخليه -50 بالشكل ده. بعد كده من قائمة فورمات هنروح لكروب ونشيل الأجزاء الزيادة اللي موجودة ناحية اليمين وناحية الشمال وفوق. الجزء الزيادة اللي موجود تحت مش هنشيله، ده نشيل بس الأجزاء دي. تضغط هنا في أي مكان فاضي أو تضغط على الكروب مرة تانية. ده الجزء دي الشريحة بتاعتنا، وده الجزء الزيادة اللي احنا سايبينه تحت، وطبعا هنعرف ايه فايدته أو هنحتاجه في ايه دلوقتي. هنبدأ دلوقتي نضيف نصوص على الشريحة. هنروح لقائمة insert text box، هنرسم text box بالشكل ده، وهنكتب هنا وليكن scrolling parallax. طبعا تختار الخطوط وتختار الألوان والكلام ده كله على حسب ذوقك انت أو اختيارك للعرض.
هاخد النص ده او التكست بتاعي ده، اقف عليه من هنا لحد ما الماوس يتحول لعلامة الزائد دي، واضغط كنترول واسحبه، هيطلع معايا نسخة منه. واقدر اعملها عن طريق كنترول دي من الكيبورد. غير النص بتاعي هنا واخليه نص تاني، وبرضو ممكن اغير الخط بتاعه. طبعا تحدد النصين وتعمل لهم كنترول جي عشان يصبحوا في مربع واحد. تعمل له من قائمة فورمات الاين سنتر والاين ميدل. بعد كده هنقف على المربع ونروح كليك يمين فورمات شيب، نروح للتكست اوبشن وهنديله بعض المؤثرات او الشادو. نديله شادو بالشكل ده. تقريبا كده. هنروح دلوقتي للشريحة دي، نصغر دي شوية. هنروح للشريحة دي ونعمل لها كنترول دي. هنروح هنا هنغير النص بتاعنا ده، هنخليه اي نص تاني. بالشكل ده. اصبح عندي شريحتين بس اللي مختلف النص. هنبدأ دلوقتي الخلفية في الشريحة التانية. طبعا الخلفية اللي ورا دي هنسحبها لفوق شوية، نسحبها لفوق شوية بالشكل ده. لذلك احنا كنا سايبين الجزء ده تحت عشان لما اسحب الشريحة يبقى عندي في جزء من الصورة لسه موجود. هناخد بقى الجزء ده او النص ده كنترول سي ونطلع الشريحة الاولى نحطه كنترول في، بس هنسحبه لتحت، هنسحبه لتحت بالشكل ده تحت الشريحة. بعدين هناخد النص اللي في الشريحة الأولى ونرجع على الشريحة التانية نعمل له كنترول في ونسحبه لفوق. يبقى النص اللي على الشريحة التانية هنا ده أخدناه نسخ وحطناه في الشريحة التانية بس نزلناه تحت، والنص اللي على الشريحة الأولى أخدناه في الشريحة التانية وحطناه فوق. هنحدد الشريحة التانية ونروح للترانزيشنز ونخليها مورف. تعال شوف كده العرض بتاعك هيبقى عامل ازاي. هيبقى بالشكل ده. تاني النص بيتحرك والخلفية بتتحرك، بس النص أسرع شوية من الخلفية، وده اللي احنا عايزينه. ده أول تأثير معانا في السكرولينج باراليكس. هنروح هنا كليك يمين ونعمل اد سيكشن وهنسميه وليكن فيرتيكال. وهنعمل هنا نيو سلايد. نيو سلايد بتاعتنا هنا برضو هنديها خلفية عن طريق insert والاوبن بيكسلز، وممكن نختار نفس الخلفية اللي احنا عملناها فوق او نختار خلفية تانية. نختار دي مثلا. برضو بنفس الطريقة هنكبرها بحيث اشوف المقدار اللي انا عايزه يظهر عندي في الشريحة. ممكن بالشكل ده. وهنعمل لها من قائمة فورمات جروب، وهنشيل هنا المرة دي كل الأجزاء الزيادة. كل الأجزاء الزيادة اللي عندي في الصورة هنشيلها، مش هنسيب أي جزء. تمام بالشكل ده. وكليك يمين عليها ونروح لفورمات كيتشر، وهنخلي من كيتشر من هنا الكوريكشن البريتنس هنا نخليه سالب 60 بالشكل ده. هنروح طبعا نضيف هنا نص. هاخد النص اللي احنا ضفناه في الشريحة الأولى اللي هو ده نسخ وهحطه هنا. ده بالنسبة للشريحة الأولى.
هنروح للشريحة التانية، هنعمل نيو سلايد، كليك يمين ونيو سلايد، وهنضيف هنا برضو خلفية عن طريق برضو insert والبيكسل. وهكتب هنا مثلا في السيرش عندي هكتب وليكن سيتي، هتظهر لي بعض الصور زي ما احنا شايفين كده. تقدر تختار الصورة اللي انت عايزها وتدخلها برضو في العرض بتاعك. نفس الطريقة هنكبرها شوية أكبر من الشريحة لحد ما تحصل على جزء انت محتاجه، تقريبا بالشكل ده. بعد كده هنعمل لها كروب من فورمات كروب، وهنشيل برضو كل الأجزاء الزيادة. نضغط على أي مكان فاضي هنا، أو نضغط على علامة الكروب مرة تانية، تظهر معايا بالشكل ده. تمام. دلوقتي هنروح للصورة دي وهنعمل لها من فورمات بيكتشر، واخر حاجة والكوريكشن بتاعها هنا هنقلل الكوريكشن برضو شوية، نخليها -30. هنروح دلوقتي لقائمة insert والشيبس، ونختار المستطيل اللي هو قائم الزوايا، وهنرسم مستطيل من اول الشريحة لنهايتها بالشكل ده. وشيب اوتلاين هنخليه نو اوتلاين، وفورمات شيب، وهنخلي الفيل بتاعنا وليكن باللون الازرق، وهنقلل الشفافية بتاعتنا شوية بالشكل ده. طبعا ممكن تغير الالوان عن طريق الديزاين، وتروح للباليتس بتاع الالوان من الكالرز من هنا، وتختار درجة لون تمشي مع العرض بتاعك، او درجة لون انت حابب تشتغل بيها بالشكل ده. تمام. دلوقتي هضيف على الشريحة دي نص، هروح اجيب النص التاني ده كنترول سي، وهحطه هنا كنترول في. دلوقتي هاخد كل المحتويات اللي هنا كنترول A، واخدها نسخ كنترول سي، وهرجع على الشريحة الأولى أعمل لها كنترول في، وهاخد المجموعة دي كلها واسحبها تحت هنا، بحيث إن هي تبقى تحت الشريحة، مش باين عندي هنا. والنص ده هنزله تحت شوية، وهاخد كل المجموعة اللي فوق دي كنترول سي، وهرجع على الشريحة التانية أعمل لها كنترول في، بس المرة دي هنحركها فين؟ هنحركها فوق الشريحة التانية برضو، بحيث ان هي متبقاش ظاهرة عندي في الشريحة. وهاخد النص بتاعي ده واحركه فوق شوية، وانا واقف على الشريحة التانية هروح للترانزيشن وهخليها مورف. تعال نشوف المرة دي التأثير بتاعنا شكله عامل ازاي. هيبقى بالشكل ده كده اسمه الفيرتيكال سكرولينج زي ما احنا شايفين. التأثير اللي بعد كده هنعمل هنا كليك يمين واد سيكشن، وبدل ما هي فيرتيكال هنخليها هوريزونتال. هناخد الشرايح اللي فوق دي ممكن نعمل لها كنترول سي وننزلها تحت عن طريق اللي هي التانية دي، الفرشة دي اللي هي كيب سورس فورماتنج، اللي هو بيحافظ لي على التنسيقات كلها. وهمسح الأجزاء اللي تحت دي الزيادات عشان أنا مش عايزها. وهنروح للشريحة التانية برضو هنمسح الأجزاء اللي فوق. كده أصبح عندي الشريحتين جاهزين إن أنا أشتغل عليهم، بس المرة دي هنشتغل بالهوريزونتال. هناخد المجموعة دي كلها كنترول A، هنحدد المجموعة دي كلها كنترول A وبعدين كنترول C، وهنيجي هنا نعمل لها كنترول V. المرة دي هنحطها في الجنب ده ناحية اليمين برضو، بحيث ان هي متبقاش ظاهرة عندي في الشريحة. اتأكد ان هي مش ظاهرة عندي هنا. وهناخد النص ده هنحركه للخلف، ممكن تضغط زرار الشيفت عشان ما يتحركش معاك لتحت وفوق، حركه لورا شوية كده. وهناخد المجموعة دي كنترول سي وننزل على الشريحة التانية نعمل لها كنترول في، ونفس الطريقة هنحركها بس الناحية التانية. وهناخد النص ده هنحركه برضو، نضغط شيفت ونحركه في الجنب ده شوية كده. واحنا واقفين على الشريحة التانية هنطبق المورف بتاعنا. تعال نشوف كده دلوقتي التأثير بقى داخل من الجنب هوريزونتال، يعني جاي من شكل أفقي أو بوضع أفقي بالشكل ده.
دي الشريحة الأولى، لمجرد إنك تضغط هيدخل معانا بالشكل ده. ده كده التأثير التاني. التأثير التالت معانا إن أنت برضو add section، وهنخليه هنا متعدد. يعني ايه متعدد؟ يعني أكتر من تأثير، يعني أكتر من شريحة. هنروح هنا هنضيف مجموعة من الشرايح هنا، هناخد برضو نفس الشرايح بتاعتنا دي ودي، كنترول سي، وهنحطهم هنا باستخدام الفرشة بتاعتنا. هنروح على الشريحة الأولى هنشيل المجموعة دي كلها، وهنروح للشريحة التانية نشيل المجموعة اللي فوق بالشكل ده. أصبح عندي شريحتين. عايز أضيف شريحة كمان هنا، فهعمل نيو سلايد بينهم هنا. نيو سلايد بتاعتي هشتغل عليها بنفس الطريقة. هروح لقائمة insert وهنضيف صورة، وهنكتب هنا وليكن city، نختار أي صورة، وهي برضه هنقصها المقدار اللي احنا عايزينه تقريبا كده. وهنروح من فورمات نعمل لها جروب، هنشيل كل الزيادات، وكليك يمين ونروح لفورمات بيكتشر، ونروح لاخر واحده الكوركشن، بعدين البريتنس، ونخليها -60. طبعا عايز اضيف عليها نص مختلف، هاخد النص ده وهنسخه هنا، والنص اللي تحت ده هغيره بالشكل ده. تعال نبدأ بقى نضيف الإفكت بتاعنا. أول شريحة هنروح لتاني شريحة، هاخد المحتويات بتاعتها وهطلع لأول شريحة أعمل لها كنترول في وأحركها لتحت هنا بنفس الطريقة اللي عملناها في الفيرتيكال، وهنزل النص ده لتحت شوية. اتأكد بس إن هي مش داخلة على الشريحة، تمام. وأنزل النص بتاعي لتحت شوية. بعدين هاخد المجموعة اللي فوق كنترول سي، وهنزل على الشريحة التانية هنا وأعمل لها كنترول في وأحركها لفوق بالشكل ده، وهنطلع النص بتاعها لفوق شوية. بعد كده هنروح للشريحة التالتة. طبعا الشريحة الأولى والتانية خلاص خلصت المؤثر اللي بينهم أو المورف اللي هيبقى بينهم. هنروح للشريحة التالتة، هناخد كل المحتويات اللي عليها كنترول A كنترول C، وهرجع للشريحة التانية هحطها كنترول V، بس المرة دي هحطها هنا جنبها بالشكل ده بالشكل ده. وبرضه هاخد النص ده هضغط شيفت واحركه للخلف شوية. هاخد محتويات الشريحة التانية اللي هي دي، وهنزل على الشريحة التالتة واعمل لها كنترول في، وبس هحطها في الجنب ده. وبرضه هنحرك النص بتاعها واحنا ضاغطين زرار الشيفت شوية بالشكل ده. نيجي على الشريحة التانية هنا، ومن قائمة ترانزيشن هنخليها مورف، والشريحة التالتة برضه هنخليها مورف. تعال نشوف كده بقى عندي التأثيرين اللي هو الفيرتيكال والهوريزونتال مع بعض بالشكل ده.